5 أدوات في فيجوال كود بتسرع الكتابة وبتعمل ريفاكتورينج للكود علشان ترفع من كفاءته. بس يعني إيه ريفاكتورينج؟ هو تعديل الكود لجعله أسهل في الفهم وتقليل عدد السطور الغير ضرورية بدون ما أغير من النتيجة النهائية اللي المفروض يرجعها. نتكلم عن الأدوات. جافا سكريبت بوستر هي أداة بتعمل كود ريفاكتورينج بسطبها في الفيجوال كود، وبعدين هلاحظ علامة المصباح على الشمال. لما بضغط عليها بلاقي مجموعة من الاختيارات لتحسين الجزء المحدد، أو ممكن أستخدم اختصار لوحة المفاتيح عن طريق الضغط على كنترول دوت. هتظهر قائمة بالاختيارات لتحسين الجزء المحدد زي تغيير الفار إلى LET أو كونست، وأقدر أعكس الإف كونديشن بخطوة واحدة بس، وأقدر أستخدم اختصار للكونديشن باستخدام علامة الاستفهام بدلا من استخدام الإف كونديشن والأقواس، وكذلك بيحذف السطور والمسافات الزائدة من المتغيرات السترينج، وبيعدل شكل الفانكشن لفانكشن كاملة بالأقواس أو arrow function أو في شكل سطر واحد. أبرا كدبرا. الفيجوال كود بيعمل ريفاكتورينج للكود بس حاجات بسيطة، ولكن مع أبرا كدبرا بتقدر تخليه يعمل ريفاكتورينج بشكل أفضل. بحدد الجزء اللي هعدله وبضغط كنترول شيفت بي وبكتب أبرا كدبرا، هتلاقي قائمة بكل الاختصارات للأداة. هختار convert for loop to for each، هيغير الفور لوب اللي معلم عليها ل for each. جلين أداة حلوة جدا لأي حد بيشتغل برياكت. بعد التسطيب بقدر أحدد جزء من كود ال HTML في أي كومبوننت وأفصله لكومبوننت جديد. إني أحدد الجزء وبضغط علامة المصباح وأختار Extract Component to File، وبعدين بكتب في الشريط اللي فوق مسار الفولدر واضغط انتر، وبكتب اسم الكومبوننت الجديد كامل واضغط انتر. وكمان احول الكلاس كومبوننت لفانكشنال كومبوننت عن طريق اني بحدد الكومبوننت وبختار من القائمه convert class to function component. step size. لو انا شغال على جزء معين في الكود وبعدين لقيت فيه مشكله او حاجه عايزه تتعدل وما عنديش وقت، ممكن استخدم أداة ستيب سايز. بفتح موقع أداة ستيب سايز وبكريت اكونت وبختار الفيجوال كود وبفتح الفيجوال كود، وبعدين هفتح الملف اللي شغال عليه وبضغط على أيقونة الأداة من القائمة الجانبية وبضغط نيو ايشيو، وبدخل بيانات المشكلة زي الاسم والمطورين اللي هشارك معاهم المشكلة ووصف بسيط للمشكلة، وبحدد الجزء اللي هكتب عليه الملاحظة وبضغط كليك اليمين وبعلم على تكنيكال ديبت وبختار بوك مارك كود. هلاقيها تمت اضافتها في قائمة المشكلة اللي عملتها. وملاحظة، لازم التطبيق يكون مرفوع على الجيت هاب، وللأسف الأداة مش مجانية بشكل كامل ولكن تستحق التجربة. سونار لاند. بعدل أي مشكلة في الكود قبل ما تكون موجودة، زي إني أكتب اسم متغير بطريقة خاطئة، ولو كتبت كود فيه ثغرات بيعلم على الجزء ده وبيظهر قائمة بالأخطاء في تاب البروبلمز. زي هنا كان في خطأ إنه هيرجع نفس القيمة في كل الحالات، وبقدر أخليه إنه يحدد على الخطأ ويقول لي هو فين بالظبط. شكرا ليكم، واكتبوا في الكومنتات إيه الأدوات اللي أنتم بتستخدموها، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك سبسكرايب وفعلوا الجرس علشان تتابعوا كل جديد. السلام عليكم.